السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، كما راكم تشوفوا رانا هنايا في قرية ولاد عمر. هذه القرية تابعة لبلدية برج منايل، ولاية بومرداس. كما راكم تشوفوا مناطق خلابة، كلش كيما نقولوا كلش خضرا، الله يبارك. بلاصة كيما هذه تشعر بالهدوء، calme بزاف، donc moralement تريح اكثر من تحس تاع الطوموبيلات تاع la ville وكامل غاشي. انا كيما راكم تشوفوا، شوف راني واقف هنايا، بلاصة راني فيها ما كان حتى عبد، غير شجر غير الحشيش، كلش فارغ. جبل مورايا، كاين الماء، كاين انهار، شي نهار كي شغل نهر. هذه قرية ولاد عامر، هذه تابعة لبلدية برج منايل، في أهالي بلدية برج منايل. شوفوا كما راكم تشوفوا مورايا كلش فارغ، الله يبارك. بلايص كيما هادو تريح فيهم moralement خير من يقول لك كاين بزاف عباد ي préférer البحر، يقول لك البحر كي تكون en face الموجة تريح، mais بلايص كيما هادو تريح خير، moralement تريح وزيد اكسجين bien، غير طبيعة. كيما راكم تشوفوا بلادنا شابة بزاف بزاف، برك حنا اللي ما عرفنالهاش. دوك ندير لكم نظرة عامة على البلاصة اللي راني فيها. كما راكم تشوفوا كلش راهو vert مورايا، كل شيء أخضر. هاي فوقها كاين غوابي. Life. Everything changes. Life.